أهلا بكم مشاهدينا. بونسوار إحسان. مساء الخير سناء الزول في اللون. بونسوار اتوس، مرحبا بكم في البرنامج جاد اللي راكيس كل سوال في الكورونا فيروس. أهلا بكم مشاهدينا. إذن في هذه النشرة الخاصة على قناتكم الثانية بعنوان وحيد فيروس كورونا سنحاول الإجابة على أكثر الأسئلة تداولا بيننا هذه الأيام، أطرحها أنا أنت بعضها ورد على لسان من استمعنا إليهم قبل قليل. ماذا عن طبيعة الإجراءات التي اتخذتها الحكومة؟ أين نحن اليوم من جائحة العالم؟ ما هو مصير الموسم الدراسي بعد تعليق السنة الدراسية إلى إشعار آخر؟ ثم اليوم المغرب مغلق تماما برا بحرا وجوا، كيف أحمي نفسي إحسان من كورونا وغيرها؟ كثير من الأسئلة سنحاول الإجابة عليها الليلة. Une édition donc entièrement consacrée au coronavirus pour répondre à toutes vos interrogations et tenter aussi de dissiper vos craintes. Nous allons également parler de ce qui est devenu une véritable épidémie, celle des fausses informations, les fake news, qui sont presque immaîtrisables sur les réseaux sociaux. Nous parlerons également et très longuement de la prévention et des gestes barrières à la maladie. وضيوفنا إحسان الليلة خلال هذه النشرة مديرية علم الأوبئة ومحاربة الأمراض المتعفنة بوزارة الصحة، ضيفنا محمد ليوبي، ضيفتنا الدكتورة أمينة فهام مديرة مستشفى مولاي يوسف بالدار البيضاء، وإحسان نستضيف أيضا البروفيسور عدنان الرمال أستاذ جامعي باحث في علم البيولوجيا. وعن وزارة التربية الوطنية سيحضر معنا الأستاذ الشفيقي والسيد ناجي الأمجد. إحسان هو خبير في التواصل. On sera également en direct de l'Institut Pasteur de Casablanca, de l'hôpital Moulay Youssef, toujours de Casablanca, et on retrouvera nos correspondants en direct également de Tanger et Marrakech. Mais avant de démarrer cette édition, le dernier bilan de la situation au Maroc, comme on le voit derrière nous, le nombre de cas confirmés est passé à 28 aujourd'hui, avec 11 nouveaux cas, tous en provenance de pays étrangers. إذن الأرقام كما سيظهرها اللحظة المخرج عبد العالي بويطة. الحصيلة الرسمية تتحدث إحسان عن 28 مصابا، 122 حالة إصابة تأكد أنها سليمة تماما من الفيروس. إذن 28 مصابا، 122 حالة سليمة تماما إحسان من فيروس كورونا. وسنتوجه مباشرة إحسان إلى مصلحة ألو يقظة في الرباط، طبعا هذه المصلحة التي تستقبل العديد من المكالمات يوميا. إذا عبد الحميد المرابط ينضم إلينا من مصلحة ألو يقظة. أهلا بك عبد الحميد المرابط. نعلم جيدا أن المصلحة تشتغل في يوم أحد الساعة 9:30 ليلا، ما زال الناس تتلقى مكالمات هاتفية داخل المصلحة. مديرية علم الأوبئة عبد الحميد. نعم سناء، نحن هنا في مديرية علم الأوبئة ومحاربة الأمراض، وتحديدا بالمركز الوطني لعمليات طوارئ الصحة العامة الذي يشرف على مركز نداء ألو يقظة القلب التواصلي النابض لوزارة الصحة، حيث يعمل أطباء وممرضون وموظفون على تلقوا تكوينا خاصا في مجال التحسيس والتوعية الطبية على توفير المعلومة الضرورية للمواطنين عبر الرقم الاقتصادي ألو يقظة الذي استقبل منذ 26 يناير الماضي إلى حدود الساعة 6 من مساء اليوم أزيد من 8600 مكالمة. هذا الرقم المتاح على مدار الساعة وطيلة أيام الأسبوع يروم تقديم أجوبة للمسافرين ولعموم المواطنين ولمهني الصحة في القطاعين العام والخاص، وكذلك لبعض الشركات والبعثات الدبلوماسية المقيمة بالمغرب حول كل ما يتعلق بالفيروس وطرق الوقاية منه، وكذلك الإجراءات المطلوبة عند السفر إلى الخارج وكيفية التعامل مع الحالات التي يشتبه في إصابتها بأعراض الوباء. هذه الحالات بالخصوص يتم متابعتها من قبل طاقم طبي مختص عبر الهاتف، إذ يتم توجيهها إلى أجنحة العزل بالمستشفيات، وتتولى فرق خاصة من الوقاية المدنية نقل
نقل المشتبه فيهم إلى المؤسسات الصحية التي تتولى المتابعة وأخذ التحاليل المخبرية. للتذكير فتسارع تطورات الوضعية الوبائية عالميا وظهور حالات إصابة جديدة بالمملكة خلقت نوعا من الضغط على هذا الرقم، مما دفع بالتفكير في تعزيز آلية آلو يقظة بأرقام جهوية. وزارة الصحة تنصح المواطنين بتصفح الموقع الرسمي للوزارة الذي يتضمن أغلب النصائح والمعطيات التي يسأل عنها المتصلون. ولتخفيف الضغط على مركز النداء آلو يقظة، أعلنت وزارة الصحة هذا المساء في بلاغ لها أنها خصصت آلية جديدة وهي آلو 141 للمساعدة الطبية الاستعجالية. هذه الآلية ستتولى التواصل وتقديم المعلومات حول فيروس كوفيد-19. أشير فقط إلى أن أغلب المكالمات الهاتفية وردت من جهة الدار البيضاء سطات، وأغلب المتصلين هم مواطنون بنسبة 90% مقابل حوالي 10% لمهني الصحة. وقد أجدت التواصل عبد الحميد المرابط من مصلحة آلو اليقظة الدوائية. طبعا المصلحة إحسان تتواجد بمديرية علم الأوبئة ومحاربة الأمراض المتعفنة بوزارة الصحة بالرباط. Un petit récapitulatif Sana, pour nos téléspectateurs francophones de ce que vient de dire Abdelhamid El Morabit. On va surtout rappeler que c'est une cellule de veille qui fonctionne 24 heures sur 24, 7 jours sur 7 et qui répond à toutes les questions des citoyens sur les spécificités de la maladie, les précautions à prendre, le dispositif national de veille, mais également les mesures de riposte prévues par les autorités. Alors سناء دابا هذه واحد المده اسابيع باش كلنا كنستعملوا واحد المصطلح اللي هو كورونا فيروس كوفيد 19. شنو هو بالضبط هذا الفيروس؟ هذا الشيء اللي غادي تعرفوا. اذا قبل ذلك آلو يقظة كما اشار الى ذلك عبد الحميد المرابط، الرقم قد ظهر قبل لحظات على الشاشه. هذه المصلحه شكلت قبل 5 أسابيع كما أشار إلى ذلك إحسان عبد الحميد المرابط. رقم استعجالي جديد وضعته وزارة الصحة هو الرقم التالي آلو 141. إذا آلو 141 للمساعدة الطبية الاستعجالية. وكان أعتقد إحسان أننا احترمنا المعيار ديال المنصوص به مسافة الأمان وغنتوقفوا عند هذا الفيروس اللي فيروس مستشد. اكيد احسان بعد حديثنا جميعا شنو هذا الفيروس؟ نادية اليوبي ستجيب عن هذا السؤال. احسان. فيروس إنكوف 2019 أو وفق التسمية الجديدة كوفيد-19 وسلالة جديدة من الفيروس لم يسبق اكتشافها لدى البشر وتنتمي إلى عائلة فيروسات كورونا، وهي فصيلة واسعة الانتشار تسبب أمراضا تتراوح بين نزلات البرد الشائعة والأمراض الأشد حدة. منظمة الصحة العالمية عرفت كوفيد-19 بأنه مرض معدٍ، وتماما كالإنفلونزا تعد الفيروسات التاجية التي ينتمي إليها كوفيد-19 من أمراض الجهاز التنفسي، ويمكن أن تنتشر عندما يسعل المريض المصاب أو يعطس، حيث يهاجم الفيروس مجموعتين محددتين من الخلايا في الرئتين وفقا لعلماء الأحياء الدقيقة، والذين فسروا بالقول إن إحدى هذه الخلايا تسمى كأسية جابلت سيل، والأخرى تسمى خلية هدبية سيلييتد سيل. فالخلية الكأسية تنتج المخاط الذي يشكل طبقة مرطبة على القناة التنفسية، وهذا أمر مهم في الحفاظ على رطوبة الرئتين. أما الخلايا الهذبية فهي خلايا لها شعيرات تتجه نحو الأعلى، ووظيفتها أن تقوم بتجريف أي مادة مؤذية عالقة في المخاط كالبكتيريا والفيروسات وجزيئات الغبار باتجاه الحلق للتخلص منها. بالمقابل يقوم فيروس كورونا بإصابة هاتين المجموعتين من الخلايا وقتلها، فتبدأ أنسجتها بالسقوط والتجمع في الرئتين وإصابتهما بالانسداد، مما يعني أن المريض يصاب بالتهاب رئوي حاد. Ce virus, il est difficile de distinguer le vrai du faux. طبعا إحسان لأنه مستجد غريب، خبر سريع الانتشار، كثر القيل والقال. سليمة بن عبود توضح الصحيح من الخطأ.
La source du Covid-19 est la chauve-souris. Impossible de l'affirmer pour le moment. L'origine géographique du coronavirus SARS-CoV-2 est connue, ce marché de Wuhan en Chine où sont vendus des animaux sauvages. Les scientifiques ont constaté une forte parenté génétique entre ce virus et des coronavirus prélevés sur des chauves-souris. Ils estiment qu'un hôte intermédiaire l'a transmis à l'homme comme c'est souvent le cas. Pour le SRAS en 2003, la civette avait été identifiée comme porteur intermédiaire. En ce qui concerne ce coronavirus, le pangolin figure actuellement parmi les principaux suspects puisqu'il est porteur d'un virus au profil génétique très proche de celui dont il est question aujourd'hui. Les enfants sont moins touchés. Vrai. En effet, jusqu'à présent, à travers le monde, les enfants de 0 à 10 ans n'ont presque pas été touchés par l'épidémie de Covid-19. Selon une étude du Centre chinois de contrôle des maladies, 1% d'enfants de moins de 10 ans ont été contaminés, à peine plus pour les 10 à 19 ans. Et parmi eux, aucun cas sévère ou critique. La communauté scientifique avance l'hypothèse d'anticorps chez l'enfant plus résistant à la famille des coronavirus. Cela ne signifie pas qu'ils sont immunisés, mais que les symptômes sont moins sévères, voire inexistants. Pour ces raisons, un enfant reste vecteur de transmission de Covid-19 aux adultes. Boire de l'eau toutes les 15 minutes protège du coronavirus. C'est faux. L'Organisation mondiale de la santé a immédiatement démenti ces informations qui ont circulé dès février sur les réseaux sociaux. L'OMS, sur son site et sur son compte Twitter, a écrit « Si rester hydraté en buvant de l'eau est important pour la santé, cela n'empêche pas d'être infecté par le coronavirus ». Ce virus résiste-t-il moins aux températures élevées? L'hypothèse revient régulièrement dans les débats, notamment au début de l'épidémie lorsque l'Afrique était encore épargnée. De façon générale, les virus, quels qu'ils soient, sont stables à basse température, mais au vu du nombre d'infections enregistrées dans les pays du Moyen-Orient, la température pourrait ne pas avoir d'effet sur le coronavirus. La question est actuellement étudiée. En attendant de savoir si les beaux jours auront un effet sur ce virus, les mesures d'hygiène restent le seul moyen de limiter la propagation. Maintenant, le premier invité de cette édition, Mohamed Lioubi, directeur de la direction de l'épidémiologie et de lutte contre les maladies au sein du ministère de la Santé. Monsieur Lioubi, bonsoir. Bonsoir. إذا إحسان درءا للخطأ بحثا عن الصحيح واليقين يحضر معنا الدكتور ليوبي. مرحبا بك. أولا بعد كنشكرك لأنه مع كثرة ندوات صحفية للبلاغات وزارة الصحة هذه الأيام مشغولة وتحت الضغط، كنشكروا أنك حضرتي معنا المساء. واش عندنا شي أرقام جديدة قبل ما توصل عندنا الدخول بلاطو؟ كاينة شي أرقام جديدة حول الحصيلة تغيرات الوضعية الوبائية في المغرب؟ لا، الحصيلة ما زالت ما تغيراتش من بعد البلاغ اللي صدر اليوم. فالحصيلة لازلنا في 28 حالة مؤكدة بطبيعة الحال، فيها الحالة اللي تعافت وغادرت المستشفى، وفيها الحالة ديال الوفاة اللي كانت تسجلت، والحالات اللي علمتوا عليها ديال أنه كيكون حالات محتمل الإصابة ديالها طبقا للمعايير اللي حددناها في نظام الترصد الوبائي، ولكن استبعدات من بعد أن النتيجة ديال التحليل المخبري أظهرت بأنه سلبية بالنسبة لسارس كوف 2. دائما ملي بدات كورونا وحنا كنتكلموا على الحالات المحتمل اصابتها، بغينا نبسطوها زعما الناس ملي كنقولوا حاله محتمل الاصابه ديالها، واش كان خصنا ضروري نديروا لها التحليل؟ وشنو كتقول هذه النتائج باش كنوصلوا للمحتمل الاصابه ديالها؟ بطبيعة الحال باش نعرفوا حالة مؤكدة ديال المرض ديال كوفيد 19 كيخصنا يكون واحد المعايير باش كنعرفوا بلي هذيك الحاله راه يمكن مصابه بهذاك الفيروس. هذوك المعايير حددناها، سي سكون ابيل اون ايبيديميولوجي لا ديفينيسيون دو كا، تعريف بالحاله. ديك التعريف كيكون واسع كندخلوا فيه المعايير، ولكن ما كنديروش فيه الشروط بزاف باش كيمكن لنا نلتقطوا جميع الحالات اللي فيهم ولو بالدارجه كنقولوا ولو فيهم ريحه ديال الفيروس. حيت احيانا دكتور كيجي واحد الشخص مثلا كيقول لك بغيت ندير التحليله، بغيت نتاكد. واش اي شخص ممكن يدير هذه التحليله ولا خصو تبان عوارض ولا نتائج اللي خصنا دفعنا انا نديروا التحاليل؟ لا، هذا هو اللي كنشرحه انا، لانه خص ولا بد
نطابقوا واحد المعايير، لان حنا في واحد الوضع في البلاد ديالنا ديال الفيروس ما انتشرش. الفيروس كيجينا من برا، ان باش يجينا من برا خصنا واحد المعايير ديال انه اولا الشخص يكون جا من برا، من الخارج، وجا من المناطق اللي منتشر فيها الفيروس على نطاق واسع، وهذه المناطق هي كتوسع يوم بعد يوم، وعاد يكونوا اعراض ديال التهاب ديال الجهاز التنفسي. فاذا هذا وقت انه انتشار الفيروسات الاخرى، ماشي اي شخص سعل او اي شخص جاته الحراره فراه كورونا فيروس. هذا علاش كنديروا التعريف بالحاله، وعاد كنجمعوا واحد العدد كبير وكنديروا التحليل المخبري هو اللي كيعطينا واش حاله مؤكده او حاله نتهناو من ناحيتها ماشي حاله ديال كورونا فيروس. Sidoubi, on a vu que la propagation de la maladie se fait en plusieurs stades. Dans d'autres pays, on entend dire que nous sommes, nous, en stade 1, d'autres pays en stade 2 et 3. Est-ce que vous pouvez nous éclairer sur ces stades, le 1, le 2, le 3, et où est-ce qu'on en est exactement? Alors exactement, nous avons programmé dans notre plan de veille de riposte au coronavirus 19 et nous avons projeté qu'il y aurait une évolution en 3 phases. La première phase consistait en l'absence de cas et en l'enregistrement de quelques cas importés de l'étranger. Et donc c'est la phase dans laquelle nous